الخير عليكم، معكم اسلام الطيب. النهارده في تجربه اتعملت بناء على شخص والله جالنا دلوقتي وقال لي انا عايز كذا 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 مساعد شنطه. فالراجل اديته المساعد، قال لي طيب بص على الاختراع ده. قلت له طب عايز اشوف الاختراع ده يمشي لاي عربيه. ده مساعد شنطه بايك اهو قدامكم اهو، جميل جدا. المساعد ده الراجل عامه المساعد ده بايظ، بينزل ويطلع، جميل. طيب دلوقتي انا لو مش لاقي المساعدين دلوقتي او في مشكله معيش فلوس حق المساعدين او كده، طيب ممكن نعمل ايه؟ بصوا هو الراجل عمل ايه، خرم خرم اهو. بصوا كده خرم خرم منين اهو، نفتح كده خالص خرم خرم من عند نزول المساعد. يعني لو المساعد بينزل كده بصوا الخرم فين اهو، جميل اهو. وبعد ما بيرفع يعني هو بصوا اهو، ممكن نعمل حاجه، ممكن ندوس كده بصوا اهو كده بينزل ويطلع، جميل. طب انا بقى ايه، بصوا المساعد انا لميته جوه ازاي اهو، لميته جوه كان مفتوح دلوقتي لميته انا بايه جوه. طب دلوقتي لما برفع باب الشنطه، المفروض عندما برفع باب الشنطه لما بتيجي الشنطه تنزل، طبعا هتنزل عشان ده بايظ. طبعا احنا بنقوم عاملين ايه، رافعين المساعد ونقوم حاطين المسمار هنا اهو، جميل اهو كده اهو. بصوا احنا رفعنا المساعد اهوت تمام، وقمنا عملنا ايه، حطينا المساعد كده، حطينا المسمار كده. ولما نيجي ندخله بصوا اهو، انا كده بدخله اهو بصوا مفيش، لان انا صديت خلاص الموضوع كله. يعني بصوا اهو كده برضه حلينا حته المساعد، وفي نفس الوقت لو معناش فلوس مش هنشتريها، نحل الموضوع كله بخرم بسيط ومسمار، ونوصلها بحته سلك عشان المسمار ما يقعش فقط لا غير. طبعا لو استفدت بجد من النقطه ديت، ادعي دعوه حلوه للراجل ده، وادعي لنا دعوه حلوه من قلبك، وشير الفيديو ده علشان المساعدين عامه بتضرب لجميع العربيات، اذا كانت فان او اذا كانت ملاكي. بجد الناس تقدر تعمل الحاجه ديت، والحاجه ديت بسيطه وسهله. كان معكم اسلام ابو الطيب، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.